السلام عليكم. هاد الدري صراحة كل مرة كيرغبني، كيقول لي زهره عافاك عطيني الوصفة ديال القولون العصبي، عييت ما نصيفط لك تجاوبيني، عافاك الله يحفظ لك الوالده. امين ربي يا خويا، لا يخطيك، اسمح لي بزاف ما جاوبتكش، عندي ظرف، انا راجلي hospitalisé وغيدير عملية اللي صعيبة بزاف وما قدرتش نجاوبك، اسمح لي بزاف. قال لي القولون العصبي. عافاكم اي واحد، عافاكم اللي شاف هذا الفيديو يدير حركة ال explore ويدير ال partage، راه ممكن يقدر ان ينفع واحد اخر كيعاني من القولون العصبي. سواء كان عندك قولون عصبي، كان عندك انتفاخ في القولون، باش تنظف القولون، الغازات، اي حاجه. غادي نعطيك هذه الوصفة وبغيتك تبارطاجيها مع كل شيء. غتاخذ كاس ديال الماء كيكون غلي، يعني الكاس ديال الماء مغلي بزاف، وغتاخذ، قيد معايا، معلقه صغيرة ديال الكروية كتباع عند عشابه الكرويه، وتاخذ معلقه ديال السالميه.